شوف اخوان التزوير هنا، الجماعة يقعدون يفتحون الصندوق بدون تدقيق، يفتح الصندوق ويشيل من الصندوق ويرجع على ابو الفرس. طلع الحمر، طلع الحمر، غنس الحمر. هني ما ترهم. تزوير علني بوضح النهار. عامرية 1 وعامرية 2 كلها راح تلعب بها إلا ضغوطات سياسية من قبل الأحزاب تنفذ. الله لا يوفقكم، الله يطيح حظ الديمقراطية. يعني وانت بطاقة ما تبتصم، يلا انت شريك محدد. لا كانوا مشمعات بالاحمر قام يشيلوا اقرا اصلا بالاحمر. اصلا بالاحمر تاكلون بالكامل. يا عماد الفضلوي ما سلموا، نقص في بيانات النازحين عامريه معامريه اسماء وهمية. بص قفيش، بص قفيش. شوف اخوان الصناديق الحمر هاي راح يفتحوها، الصناديق الحمر المدوره. شوف هاي الصناديق الحمر. فوق ال 30 صندوق راح يفتحونها مال البعيسى. الله على الظالم. الله على الظالم، الله على الظالم. هذا الظلم. شوفوا بعينكم. شوفوا الصناديق الحمر اخوان، شوفوا التزوير، شوفوا مشمعات بالاحمر. يلا سوي لك شراب كمل حالك حل. يلا اوكي. اكتب. تم حجب مركز العملية 1 لمدة 3 أيام لوجود نواقص فيه، وفي اليوم الرابع تم فتح المركز بأمر من مجلس المفوضية.